الطريقة كيفاش كيسلموا اللاعبين على بعضياتهم في التحديث الاخير ديال PES 2025. صراحة تحديث خرافي، فيه شحال من حاجة اللي هي زوينة وشحال من حاجة اللي هي تزادت. ولكن المهم الغريب في الامر، كنشوف الطريقة ديال اشرف حكيمي كانت زوينة بزاف، سلسه، فيها واحد الروح رياضية اللي هي كبيرة في الطريقة ديال التسليم على الكابتن ديال هذه المباراه. بينما كنشوفوا ميسي، شوفوا الاخوان، شوف ميسي، شوف ميسي كيفاش سلم عليه ودور وجهه ليه، يعني حاط ميسي متكبر الاخوان، سلم عليه يعني عطاه غير اليد ديالو ودور وجهه ليه. يعني هذا plan صراحة ما بلانش، ما عجبنيش الحال انهم يحطوا ميسي بهذه الطريقة هذه متكبر، والسيد ماد ليه يدو وهو دور وجهه بديك الطريقة للخلف، يعني ما بلانش. شوف حكيمي، شوف حكيمي الرجولة منذ الطفوله، سلم عليه السيد ناشط ضاحك عجبو الحال. كنمشيو عند ميسي مغوبش، ما باغي لا يتصور لا والو، يعني كيسحب ليه راسو زعما راه شي حاجة انه كاينه في PES Mobile. صراحة الشيء مخيب للامال. المهم مسكين بقى تيصفق بحال هكا، زعما بحال ما كاين حتى شي حاجه، زعما راه ما شافتنيش الكاميرا. بينما كنشوفوا هنا واحد اللقطة ديال كريستيانو رونالدو اللي صراحة زوينة بزاف، خرافيه، حاط عنده واحد الروح عالية مع اللاعبين كيفاش كيتصور معاهم. مبابي فرحان، وكنشوفوا الكابتن انه فرحان وكيتصور مع كريستيانو رونالدو، وكتفقس ميسي تيقول لي ها هو سيدك انا تصورت معاه والامور مضبوطة بخير وعلى خير. صراحة شنو بان لكم نتوما في هاد اللقطات؟ ما تنساوش تعطيونا الراي ديالكم، واهم حاجة نسيتيها هي انك دير like واشتراك الاخوان.